بموتك أمي تصبح كل الحياة ذابلة، فإلى جنات النعيم يا كل الحياة. يا أمي لو أن بكائي يجدي لبكيت الدهر، وأجريت بدمعي يا أمي ألف نهر. لو حزني مر على صخر لأذاب بحرقته الصخر. لك قلب لا يعرف حقدا، لا يعرف كرها أو كبرا. لو كل الناس قد اجتمعوا لرأيتك أوسعهم صدرا، ورأيتك أزكاهم عطرا، ورأيتك أحسنهم خلقا، ورأيتك أفضلهم طهرا، ورأيتك أكثرهم حمدا لله وأكثرهم شكرا. قد كنت حياتي في البيت، قد كنت سروري في البيت، فإذا بك في غمضة عين أطفأت شموعك ومضيت، وتركت لنا حزنا مرا نتجرعه صبحا عصرا. فالبيت بدونك يا أمي السجن والكل به أسرى. نتلاقى في الليل كأن غرباء ننتظر الفجر. فالدنيا باتت في نظري كالليل إذا افتقد البدر، كالنهر إذا جف المجرى، كالروض إذا أصبح قفرا. لا فرق لأن أسكن كوخا من بعدك أو أسكن قصرا. لك منا كل الدعوات في الليل وبعد الصلوات، أن يجعل قبرك يا أمي نورا تغشاه الرحمات، وتنال الدرجات العليا وتكوني بأعلى الجنات. إن كنت رحلت عن الدنيا أو غابت طلعتك الغرة، فستبقى صورتك بعيني أتأملها شبرا شبرا، وستبقى ذكراك بقلبي أتذكرها أجمل ذكرى. فسلام الله ورحمته لك ما طلع الفجر. شكرا، وصلوا على سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم.